باهي نمشو توا الدوزيام اني. الدوزيام اني شنو اللي زايد؟ زايدين دو بارتي انتوما على البريمير اني، زايدين البارتي لونغروناج والبارتي فيس اي كرو. دونك باش نبداو بلونغروناج. بالنسبه للونغروناج كالعاده عندنا رو موتريس نسموها بينيون. كي تبدا رو دونتي صغيره، الصغيره نسموها بينيون، مش معناها الموتريس، راه تنجم تكون الريسيبتريس هي البينيون. دونك هنا الصغير يسموها بينيون، معناها هذه الديتاي. اذا كان جاتك بينيون ما تحيرش، معناها البينيون راهي الصغيره. دونك وهذيك الرو ريسيبتريس. رو دونتي بالطبيعه فيها لي دون، هذا يتسمى انغروناج. دونك لونغروناج كيما اللي خدمناه توا مع البولي ايشين. دونك اللي هنا نستعملوا نومبر دو دون، ما نستعملوش الديامتر. وين ثم لي دون ديما نستعملوا نومبر دون، ما ثماش ديامتر. كي تبدا عندك دون ما تحكيش على الديامتر. بالنسبه للبريمير والدوزيام دون معناها راهو نومبر دو دون. رو دونتي معناها نومبر دو دون. دونك ار سيت ايكال ان 2 سور ان 1 ايت ايكال عكس زد 1 سور زد 2. نفس الفورمول اللي خدمنا بها بكريك، شفتوا فورمول واحده. شنو يتبدل هنا؟ نفس الشيء سون ترانسفورماسيون دو موفمون. معناش ترانسفورماسيون دو موفمون في اللونغروناج. هذا لونغروناج النوع هذا. باهي عندكم حاجه اخرى باش نشوفوها بالنسبه للدوزيام اني، هي باش نرجعوا لها لونغروناج. عندكم حاجه اخرى هي الفيسي كرو. دونك هذا الاختلاف بالنسبه للبريمير اني والدوزيام اني. دوزيام اني زايدين عليهم لونغروناج وزايدين عليهم سيستيم ترانسميسيون بار فيسي كرو. باهي فيسي كرو تعرفوا الفيس وتعرفوا لي كرو، ما ثمش اشكاليه، برشا اشكال نتاع الفيس ولي كرو. الاشكاليه وين في الدرس هذا؟ الاشكاليه في لي موفمون. لي موفمون اللي الفيس ولي كرو راهو تنجم تعمل عندك 4 حالات. تصور الفيس ولي كرو اللي تشوف فيها انت سهله، فيها 4 حالات. كيفاش ال4 حالات هذه؟ تنجم انت تشد لي كرو، تشد فيسي كرو بولون، معناها تشد لي كرو، هذه لي كرو تشدها بيدك وتبدا تدور في هذه تبدا تدور وتمشي. دونك وقت اللي هذه فيكسي لي كرو فيكسي، هذه شنو تعمل؟ وقت اللي تدورها تبدا تدور وتمشي. دونك هذه تعمل روتاسيون وترانزلاسيون. دونك هذا اللي كتبناه لهنا. هاي ار هي روتاسيون دوران، تي ترانزلاسيون، روتاسيون ترانزلاسيون. وقت تشد انت هذه شدينا الفيس، نفس الشيء اللي نحكي. خلينا نكملوا اللي نحكي عليه. اللي نحكي عليها هاي شدينا لي كرو، هاي هذه سامحوني، هذه شدينا لي كرو لهنا وبدينا ندوروا في الفيس. الفيس تبدا تمشي، تبدا تدور وتمشي. وقت اللي شدوا لي كرو هكا بيدنا تبدا الفيس تدور وتمشي. دونك في الحاله هذه باهي توا كان شد الفيس ما خليهاش تدور، الفيس ما خليهاش تدور، يجوا لهنا يعملوا لها اوبستاكل. ثم فيديو راه فسرت فيه الحكايه هذه، فيه اون فيديو، ثم فيديو واضح هذه فيه انيمي، ثم انيماسيون تفهم اكثر به. هنا حبينا نلخصوا باش ما نطولوش في الحكايه هذه اللي جبناها في الفيديو. حبينا نلخصوا اللي النومبر دي ان لهنا، النومبر دي موفمون ديما 2. هنا عندك 2 زوز في الفيس، هنا عندك 2 واحده في الفيس وواحده في الكرو، هنا عندك 2 زوز في الكرو، وهنا عندك 2 واحده في الفيس وواحده في الكرو، اما بالعكس. دونك نومبر دي ان ديما 2. اش معناها نومبر دو موفمون؟ اذا كان شديت الكرو الفيس تمشي وتدور. اذا كان شد هذه معناها روتاسيون دو لا فيس، دورت الفيس وبلوكيت الترانزلاسيون ما خليتهاش تمشي. هاي الزيرو الترانزلاسيون زيرو، معناها بلوكيتها ما خليتهاش تمشي. دونك هنا لي كرو باش تولي هي اللي تعمل ترانزلاسيون، والعكس بالعكس. كي تشد الفيس لي كرو تمشي تعمل روتاسيون وترانزلاسيون. دونك هنا كتبت لكم الجدول هذا باش نسهل لكم الحفيظه نتاعو، باش ما تبقاش تعاود تخمم في الدار في الاحتمالات. في الاحتمالات صعيب باش تفهمهم تيوريكمون، لازم تشوف الفيديو باش تفهم ال4 احتمالات. هذوما ال4 احتمالات اللي موجودين. ديما ما ثماش ترانزلاسيون، معناها ما ثماش اكثر من 2 موفمون، روتاسيون ترانزلاسيون. دونك هذه 0 0. اذا كان عندك روتاسيون في الفيس وترانزلاسيون في الكرو البقيه راهم 0. اذا كان ما عندكش لا روتاسيون لا ترانزلاسيون في الفيس راهم عندك الزوز في الكرو، واحنا ماشيين ديما عندك 2 موفمون. باهي هذه الحاله من الحالات اللي فيها ترانسميسيون افيك ترانسفورماسيون دو موفمون. معناها ترانسميسيون تعدي افيك ترانسفورماسيون، يتبدل كان روتاسيون ولا ترانزلاسيون، ولا كان ترانزلاسيون ولا روتاسيون. هذه الحالة الوحيدة. ثم حالة أخرى صغيرة في لونغروناج نتعرضوا لها، أما هذه تقريبا الحالة الوحيدة اللي فيها ترانسميسيون افيك ترانسفورماسيون دو موفمون. كي يبدا عندك فيسيكرو راهي افيك، سينو راهي سان.
اللي ما فهمش الحكايه هذيا راهو يرجع للفيديو. ثم فيديو فيه الانيماسيون، كل كا فيه انيماسيون تاعها، خاطر تفسيرها تيوريكمون هكا صعيب برشا، ما تنجمش تفهمني هكا، لازم تشوف الفيديو. باهي هذايا بالنسبه للدو بارتي لونغروناج والفيسيكرو. توا باش نرجع لهم الزوز هذوما باش نوريكم اهم دو بارتي. باش نبداو بلونغروناج. شنو اهم حاجه في لونغروناج نتاعنا؟ باش نشوفوا لي ديفيرون تيب دونغروناج. باش نبداو بدونغروناج ا دونتور اكستيريور. اش معناها؟ انغروناج كيما هذه الدور بارابور، هذه البينيون الصغيره الدور، وهذيك الرو دونتي الدور. دونك كيما تشوفوا سونس كونترير، يدوروا عكس بعضهم. هذايا ا دو زاكس باراليل، هذوما يتسموا لي زاكس. لي زاكس معناها المحور اللي تدور عليه، هذاك يتسمى اكس. هذايا يتسمى اربر، زاد نسموه زاد اربر. اربر معناها راي اربر مش شجره، راي اربر نقصدوا بها لاكس، هذاك نسموه اربر. باهي دونك هنا دو زاكس باراليل، امورها واضحه تعرفوها، نتصور ما ثمش اشكاليه. كيفاش نصوروها؟ نصوروها اون كوب. نصوروا الفيو هذا، الفيس الرودونتي الاولانيه هذيك، والبينيون هي اللوطانيه الصغيره. سون كوب نصوروها كيما هكا. لي دون هذوما ما نصوروهمش في الدسان، نعملوا تري ميكس. كل قايل يا اخي باش يعطينا نصوروا، لا ماكش مطالب باش تصورهم لي رودونتي. اما il se peut يعطيك ديسان تفهم اللي هذوما الشكل هذا عاده باش يعطيك كوب، ما يعطيكش صعيب برشا اللي ثم ديسان هكا. عاده في الكوب هكا، في الكوب هذايا تفهم اللي راهو يحكي على انغروناج. باهي هذا النوع الاولاني. النوع الثاني انغروناج كونيك. كونيك هما لي دو زاكس سون كونكورون معناها بيربونديكولير. دونك هذايا لاكس الاولاني، هذايا لاكس الثاني، دونك ils sont بيربونديكولير، زوز على بعضهم باش تعدي موفمون بيربونديكولير كيما عندنا في الدسان هذاك. دونك هذايا ريناها، وهذوكم لاكس لي دو فيو كيفاش نصوروهم. هذايا اون كوب بالطبيعه، وهذايا ديسان سون كوب. باهي النوع الثالث فيس رو اي فيس سون فان. رو اي فيس سون فان هذايا نستعملوه باش نعديو، باش نقصوا في الموفمون، باش نقصوا في الروتاسيون. تحب تنقص برشا في الروتاسيون تستعمل فيس سون فان. علاش اسمها سون فان؟ على خاطر ديما وين تدور الفيس تدور معاها البينيون. هذا يرد بالك ترانسميسيون راهي ايريفرسيبل، معناها كي تدور انت البينيون هذيا، كي تدور سامحني، كي تدور البينيون هذيا راهي ما تدورش الفيس. دونك تمشي في سونس برك كان كي تدور الفيس باش تدور البينيون، العكس سي با بوسيبل، ما تنجمش تدور العكس. كيفاش نصوروها؟ كالعاده هذيك هذه الرو، هذيك الفيس مصورينها اون كوب. باهي النوع الثالث هذه لونغروناج افيك ترانسفورماسيون دو موفمون. تدور انت كيما تشوف لهنا، وقت اللي تدور انت روتاسيون تتحصل على ترانزلاسيون في السونس هذا ولا في السونس الاخر. دونك هذه ترانسميسيون افيك هذه اللي حكيت عليها، الاحتمال الوحيد اللي فيها ترانسفورماسيون دو موفمون اللي هو بينيون كريماير. هذه اللي كريماير نستعملوها عادة في البورتاي، باب حديد باش تحلوا بالموتور. كيفاش باش الموتور يدور وباب حديد تحب تعملوا ترانزلاتي، دونك هنا تستعمل بينيون كريماير. وقت تدور الموتور تعمل ريدكتور يدور الموتور باش يمشي الكريماير يسكر الباب، ولا باش في السونس الاخر كي تدور في السونس الاخر يحل الباب. دونك هذا بينيون كريماير. الرسم نتاعها يوسف باش تاخذوا فكره على الرسم نتاعها تقريبا كيما هو. هذوما الانواع، ثم انواع اخرى بالطبيعه، اما بالنسبه لكم هذوما اهم انواع اللي ريتوهم في الكور. باهي هذايا بالنسبه للونغروناج. بالنسبه توا للفيس سون للفيسيكرو، كاركتيرستيك الفيسيكرو. هنا عندكم دو فورمول اخرين بالنسبه للفيسيكرو. عندكم الفورمول الاولانيه هي الكورس باركورو. شنو معناها الكورس باركورو؟ معناها الكورس اللي مشاتها الفيس بارابور لي كرو. دونك هنا عندك هذاك الكورس معناها المسافه اللي مشاتها الفيس. كي تدور انت فيس باش تمشي مسافه معينه. دونك انت مطالب يجيك سؤال، طلع لي دورت راني الفيس دورتها 10 دورات، طلع لي الكورس انا قد مشت الفيس قد خرجت بارابور لي كرو. باش تطلعها انت كيفاش باش تطلعها بالكاركترستيك مهمه النومبر دو تور بالطبيعه، قداش عملت ندور انت بارابور للواحد، والكورس اذا كان ما عندكش كورس بالطبيعه، والبا. اهم حاجه البا. شنو هو البا؟ هي هذيك البا هي الديستانس بين اونتر دو فيلي، هذوكم تسمى البا. دونك اشنو هو الفورمول هي كورس باركورو سيت ايغال الكورس سيت ايغال ان فوا بي، نومبر دو تور قداش عملت ندوره تضربها في البا، على خاطر عدد الدورات بالطبيعه باش يحدد لي الكورس،
والبا اللي البا اللي صنعوا بها الفيس حتى هي مهمة، ساعات يعملوا با دو 2 ملم ولا 1 ملم، دونك هذاك يختلف. دونك الكورس هي نومبر دو تور تضربها في البا. بالطبيعة إذا كان عندكم ما نعرفش ثمش زملاء قراكم اللي ثم دي فيس ا دو فيلي، هنا إذا كان البا ا دو فيلي تضرب 2 فوا ان بي، اما الأغلبية نتصور ما قريتوهاش هذيك. دونك اون جينيرال ان فوا بي. باهي دونك هنا لي زونيتي راهم مهمين برشا. دونك على خاطر هو عادة باش ينجم يعطيك اكزرسيس يبدل لك ليونيتي، يلزمك انت ترجعهم ليونيتي ستاندار. مثلا الكورس اون مليمتر، نومبر دو تور هذاك عدد بالطبيعة 5 تور 10 ما عندوش يونيتي. لو با دو فيلتاج راهو مليمتر، دونك هنا نفس لونيتي. دونك هذا بالنسبة للكورس. كي يجيك سؤال طلع لي الكورس هو ان فوا بي، كورس سي تيجال ان فوا بي. باهي نجم يطلب منك طلع لي الفيتيس، تو الفيتيس السرعة نتاع الفيس اللي خرجت به الفيس وقت اللي دورتها انت. دونك هنا باش نستعمل عادة نستعملوا موتور باش يدور. دونك الفيتيس دو ترانزلاسيون اللي خرجت به الفيس هذيك الفيتيس عادة ضعيف برشا، اون مليمتر بار مينوت مثلا. دونك طلع لي الفيتيس. دونك باش نطلع الفيتيس شنو لازمني البا. ديما البا مهم على خاطر تفرق من فيس لفيس. دونك لازمني البا ولازمني الروتاسيون، الفيتيس دو روتاسيون ان الفيتيس دو روتاسيون اون تور بار مينوت. دونك هذيك البا متفاهمين فيها، ولازمني الفيتيس دو روتاسيون اون تور، الفيتيس اللي كنا نخدموا فيه اون تور بار مينوت باش نجم نعرف الفيتيس. دونك الفيتيس دو ترانزلاسيون اكوا تيغال الحاجة الباهية اللي هي تقريبا نفس الفورمول ان فوا بي، لكن شنو هو الاختلاف لهنا؟ الاختلاف اللي في راهي الفيتيس دو ترانزلاسيون مليمتر بار مينوت، الخدمة كلها مليمتر. تور بار مينوت الفيتيس هذه فيتيس، هذه فيتيس. البا ما نحكيش عليها ظاهرة با ما ثمش مشكل. هذه فيتيس دو ترانزلاسيون، هذه فيتيس، هذه زادة فيتيس. شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم اللي الفيتيس الاولانيه هي هذه دو ترانزلاسيون، عاده تطلع الفيتيس دو ترانزلاسيون، وهذه فيتيس دو روتاسيون. دونك هذه فيتيس دو روتاسيون وهذه فيتيس دو ترانزلاسيون، واحده مليمتر وواحده تور. دونك هذه تور بار مينوت وهذه مليمتر بار مينوت، والبا هذيك معروفه اون مليمتر. دونك ردوا بالكم الفورمولا هذيا، الفيتيس دو ترانزلاسيون هو اللي تيغال فيتيس دو روتاسيون فوا البا. دونك هنا دونك هذوما دو فورمول اللي خاصين بالفيس ويكرو. دونك غروسو مودو تقريبا عندكم 3 فورمول، هذوما اللي دو فورمول، وعندكم الفورمول الاخرى نتاع لونغروناج واللي تشبه لها زاده نتاع البولي كروا وبينيون ايشين. دونك تقريبا نفس الفورمول اللي تخدموا به. دونك هذا فيما يخص الريفيزيون نتاعكم. نتعداو الفيديو الثاني ان شاء الله هو الدوفوار، باش نصلحوا الدوفوار، ناخذوا بارتي من لي بارتي هذوما ونخدموا عليهم دي زيكزارسيس ونشوفوا الخدمه نتاعنا كيفاش باش تكون. هو ان شاء الله راكم فهمتوني، ماذا بيا تراجعوا هذا وباش تعدوا ان شاء الله دوفوار باهي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.